صباح الخير، صبحتوا بخير، لبست عليكم. شوفوا انا فقت اليوم مع الطفله، والمشكل اليوم كاين واحد المناسبه، خصني نوجد راسي، باغا نمشي للصالون، باغا ندير soin شعري، حيت شعري كنحس به غيتصوب، غادي يتنفخ. والله ما ندير ليه soin، ندير ليه soin. شحال ديال درت ليه soin كيولي هابط زوين ملي كندير ليه soin. وصافي دابا صونا لي ال livreur هو اللي فيقني، فكنبغي نقول ليه الله يرحم ليه الوالدين. والله كنت باغا نزيد الناس، قال لي صونا ليا، قال لي الو اختي، وانا قطع عليه، قطعت عليه وصيفط لي ال localisation، زعما باقي، زعما هو راه باقي بعيد. ويصوني قال لي اختي انا راه حدا كارفور، قال لي انا راه حدا كارفور، قال لي غا خرجي، قال لي راني وصلت كنتي المهم العنوان وداكشي، قال لي خرجي. قلت ليه صافي اخويا انا خارجه وصافي. قلت لا ما قلتش انا خارجه، ويلي ويلي. قلت لها خلي لي اخويا عاد الاساس تمايا، انا غادي نخرج وناخذها. وفقت على خاطري وغسلت وجهي، المهم شوية عليا. عاد دابا جاي نشوف هاد la commande شنو هي، يا ربي تكون l'écran حسلت ليا والله. المهم شوفوا شنو هي بعد هاد la commande، يا ربي تكون l'écran، حيت l'écran سالت ليا وهي اللي كومونديتها اول البارح. شكون هي؟ الله واش السمك تبان زوينة. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليك؟ خلي عندك ال livreur واحد la commande. مالهم؟ شكرا شكرا. لا ماشي l'écran بقى ما وصلاتش. هذه ما عرفتش شنو هي، بلاتي نشوف. ما كتشوفي بها. صافي عرفت شنو هي، عرفتها. شفت بلاتي نسيت واحد اللعيبة البارح وتحلي جات البساله. جيتي خليك هنا كامل واحد حكا مفاجاة اليوم، ما عرفتش شنو غنلبس، اللون اللي غنلبس. شوفوا مسكين شافني السيد ويعطيني هذا، قال لي غير دفعي فيه، حيت راه ما يمكنش شحال ثقيل اختي، ويلي ثقيل بزاف، واش كتعواج لي انايا. وصافي اختي شوف دابا وانا اللي كيبقى يميل بحال ما هادو كيبقاو يميلوا. وصافي بعدا السيد شافني متقله ويعطيه ليا. شنو كتوقعوا اللون اللي غنلبس اليوم؟ مفاجاة اللون اللي غنلبس اليوم. ويلي خصني نزيد كامل، حيت البارح ماما نساتها في الطوموبيل، حيت جابت شي حاجة من كازا، جابت لي حوايج وداكشي، جابت لي حوايج حيت باقي دارنا اللي في ما باقي فيها الحوايج بزاف، كل مرة كنجيب شوية داكشي اللي كنحتاج. وصافي الاجير واش اشنو بغيت انا، ما عنديش الماكلة، عندي الحوايج. سدي صافي. لا ثقيلة هادي، واه يا ناري. ناري اللي شافني في la salle يكون هنا نبات، يكون السيدة واعرة فهمتي. شوف انا غادي لا تكون هادي ثقيلة، تكون فيها شي 10 كيلو هادي مثلا. ويا لاله اليوم ماشي اليوم، دابا غندخل نفطر وغادي نمشي للصالون. غادي شنو غادي ندير؟ غادي ندير soin شعري، وبغيت شنو بغيت عاوتاني؟ صافي هادشي اللي كاين. نقدر نبدل اللون ديال ضفاري ممكن، وصافي هادشي اللي غندير في الحقيقة. ماكياج ما نقدر نماكي راسي في الدار، حيت انا وجهي ماشي ديال الماكياج. une fois كنماكي كنولي نبان بحال شي، كنولي كنخلع. ملي كنماكي راسي كنبان زوينة بطبيعة الحال، حيت انا كنعرف داكشي اللي كيجي معايا. كندير ميك اب خفيف فهمتوا، ميك اب خفيف كيجي معايا انا، شي حاجة اخرى ما تجيش معايا. شوف داكشي، شوفوا ملي كيكثروا لي داكشي، ملي كيكثروا لي داكشي فوق العينين كيجيش معايا، ما عرفتش علاش. حلفي واه ديما نطلعي الموس هوب هكا بشوية صافي. وانا والله فرحانة حيت خدامه مع هاد ولد اللحسه مرة كبيرة، نحس براسي خدامه مع جداتي، مع خالتي، مع كنحس براسي خدامه مع شي واحد من العائلة اقسم بالله. هي قالت لي راه كنصايبوا املو في الدار، قلت لها واه مزيان سعداتكم، قلت لها عزيز عليا املو. ما قالت لي والو، ما قالتش لي غصبت لك un bleu ولا واش بغيتي منه ولا. قالت لي صافي السيمانة الجاية غادي نعاود نصيفط لك اللحسه اللي هي هذه قدامكم، ها نتوما قدامكم لقيت un bleu. ها نتوما مسكينه، عرفتوا un bleu اللي كتصاوبوا بالاعشاب، و un bleu كتصاوبوا في الدار وباللوز، داكشي واعر. ما كرهتهاش تولي تبيعوا لكم حتى نتوما، mais في الحقيقه ما كتبيعوش. ديك المرة وانا كندخل لها الفكرة في راسها، وليت تبيعي وليت تبيعي. دخلوا صدقوا، خلي لكم la page انستغرام هنايا، كتبوا لها بالعربيه، ولا ديري لنا un bleu، صدعوها، كتبوا لها بالعربيه، قولوا لها ديري لنا un bleu، ديري لنا un bleu. عرفتوا راه ما يمكنش البنات. شوفوا بعدا un bleu كيفاش دير، راه ما شاء الله، راه ما يمكنش تبارك الله. راه كيديروه بالاعشاب، باللوز، كيتصاوب في الدار. شوفوا غير من أم أم شوفوا غير من الشوفه راه كتبان الحاجه. شوف ان شاء الله دابا غندوق معكم شويه. بسم الله. ناري ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. ناري كنموت على هادشي بلدي. انا ما عرفتش علاش، شوفوا انا كنموت على اي حاجة بلديه، كنموت على الزبدة بلديه، اركان، اي حاجة بلديه تنموت عليها انايا. راه ما يمكنش البنات، هاد un bleu شحال واعر، خطير خطير خطير. سالينا، ندخلوا صيفطوا لها message ديري لنا un bleu باش تولي تبيعوا ليكم، حيت راه ما يمكنش شحال واعر البنات، اقسم بالله.